روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة القرآن، وبليلة القدر العظيمة قدرها.